اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين ومكر الماكرين وكيد الكائدين. اللهم لا ترفع لأعدائك فيه راية ولا تحقق لهم فيه غاية، واجعلهم عبرة وآية. اللهم اجعل شأنهم في سفال وأمرهم في وبال وكيدهم في ضلال. الحمد لله على كل حال. جمعهم وشتت شملهم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة